ها خالي، شو اليوم تقرا؟ مع العلم انت ما بك شيء يدعو للثقافة. خالي حضر نفسك، احنا راح نطق. نطق؟ شنو فخفخوك؟ لا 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 خالي لا، انا مرشح من الانتخابات. خالي الدولة عايزه عاهات، اما مرشح، وثاني انت بس تفوز تموت من الفرحة، تقعد واسكت. لا خالي، اكو شغله مهمة انا ما جاي افهمها، هي قانون الانتخابات. خالي ما يراد شيء قانون الانتخابات، تجيب لك كم بطانيه، على كم شعار تلاوات، على كم كذبه، 4000 صوره تترس بيها الشارع، زين لو لا؟ وبعدين تفوز تسوي حضر شكوى على الانتخابات. اي بسيطة، هاي بسيطة. انا بالنسبة لي لو اجيب 6 اصوات افوز. ولا قد راح الامار، ادري مرشح على البرلمان لو على باريس سان جيرمان. خالي انا اقصد بقانون الانتخابات. إيه؟ اريد افتهم الاصوات شلون تتوزع، القوائم شلون تصعد، الكتلة الكبيرة شنو إلها، الكتلة الصغيرة شنو إلها. انا قريت قانون سانتيغو كل شيء ما فهمت عنده. خالد جابك على فريق سيلتا فيجو، هذا فريق قوي، غلب ريال مدريد وغلب برشلونة. خالي يا فريق، قانون سانتيغو المعدل، بس قل لي يا معدل اللي يطلع عنا ويفهمني انا، يفهم الناس بهذا القانون وشنو في القانون. اقول لك انت ليش تكذب بالقانون وعايف الاورج؟ لا يعني قصدي انت فكر شلون تفوز. لا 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 لا، هاي كلش سهلة، المهم المرشح عنده السمعة. سمعه مباركة، اذا انت متاكد هيك تفوز، ليش محتار؟ لا خالي لا، المفروض انا اعرف، الناس تعرف، هاي قضية مصيرية، اللي يترشح وياخذ اصوات قليله، اصواته وين تروح؟ خالد جاي تسوي انت؟ جاي ادور على الاصوات، ايش مدريني وين تروح انا، ايش مدريني؟ خالد الله يخليك، شوف انا الانتخابات اللي فاتت انتخبت واحد، خوش خسر، غير يرجعوا لي صوتي، غير يقولوا لي صوتي وين راح، ما ادري، بضع عليك ورا شهرين افتح التلفزيون والقى صوتي مشارك ب The Voice، تقبلها يا خالي؟ خالي هي تنعرف، الله يخليك، ترى الناس على نيتها تروح وتشارك بالانتخابات، تقول بلكي يجونا ناس زينين يعدلون الوضع، ايش علم هالقانون الانتخابات؟ كان انت زين، انا انتخبت واحد اخذ اصواته هواي، إيه؟ بس اسمه ويا قائمة تعبانة، يعني انا هسه احط اسمي ويا قائمة زينة. خالي هو انا ابن اختك مخلي اسمك بقائمه الحظر بالفيسبوك، زين؟ انت عمرك كله قضيت اسمك بقائمه الديون، ماكو محل ما يطلبك، وين تخلي اسمك بقائمه زينة؟ خالي تدري صحيح شنو؟ شنو؟ كون القوائم ايه بيها ناس معروفين، حتى شنو يصير انصاف للمرشح وللناخبين، مو تخلي المرشحين يعتمدون بصعودهم على رمز القائمة. انا اكو شغله هم لفتت رقبتي، لفتت انتباهي. بالانتخابات السابقة المرشح يجيب اصوات هواي، يبقى ينتظر القائمة ورمز القائمة، ليش؟ ليش هالشكل هو جاب اصوات هواي؟ هسه لاعب الفريق من يجيب اقوال هواي وفريقه يخسر، مو ياخذ لقب هداف؟ لو ما ياخذ، هنا ليش السالفة تختلف؟ مو بها هواي اشياء غامضة، إيه؟ لو احكي لك على 1.7 على 1.8 على 1.9. شنو هاي؟ دمبل انتخابية؟ ايش مدريني؟ اقول لك خالي، نعم، انت جوعان؟ ليش؟ جاي اشم ريحه طبخه سياسية حتى تبقى نفس الوجوه. خالي قوم صب لنا من هاي الطبخة، بلكت يصير لنا من عندها نصيب ونطيق.